اللهم إنا نسألك في هذا المقام المبارك وفي هذه الليلة المباركة أن تكتبنا من عتقائك من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا عزيز يا غفار. اللهم إني أسألك صدق التوكل عليك وحسن الظن بك. اللهم ارزقنا قلوبا سليمة ونفوسا مطمئنة. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تكفر عنا سيئاتنا وأن تتولى أمرنا وأن تختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. يا مفرج الكروب فرج كربنا واغفر ذنبنا واستر عيبنا وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك أن ترفع ذكرنا وتضع وزرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر لنا ذنوبنا ونسألك الدرجات العلى من الجنة. رب عوضني خيرا عن كل شيء انكسر بنفسي وكل يأس أصاب قلبي ولا تجعل لي رجاء عند غيرك. اللهم أرني الفرح بمستقبلي. اللهم سر قلبي بفرحة تغنيني عن كل تعب. اللهم عوضني بالأجمل وأرح قلبي بما أنت أعلم به. اللهم جبر كسر قلبي جبرا يتعجب منه أهل السماوات والأرض جبرا يليق بكرمك وعظمتك وقدرتك. اللهم جبر خاطري جبرا أنت وليه فإنه لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء. وإني أسألك يا ربي أن تستقيم حياتي وألا أضيع في زحام الطريق وألا أخير بين عماشيائي. ربي أسعدني واشرح صدري وأرح قلبي. اللهم إني استقيم
استودعتك راحتي فاجعلني أسعد خلقك يا ربي. إنك تدرك دعواتي حتى لو لم أنطق بها، اللهم حقق لي ما أريد، فأنت تعلم السر وما يخفى. اللهم فوضتك أمري كله فجمله خيرا بما شئت، واجعلني يا رب ممن نظرت إليه فرحمته وسمعت دعاءه فأجبته. اللهم افرحني بشيء انتظر حدوثه، اللهم إني متفائل بعطائك فاكتب لي ما تمنى. اللهم أسعدني في أبسط تفاصيل حياتي وقرب لي الخير. يا رب لا تجعل ابتلائي في جسدي ولا في مالي ولا في أهلي. اللهم سهل علي ما استثقلته نفسي. اللهم إني توكلت عليك فأعني ووفقني، واروي قلبي بكل أمنية أخبرتك بها. اللهم استر عوراتي وأمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم خذ بأيدينا من المضائق، واكشف لنا وجوه الحقائق، ووفقنا لما تحب، واعصمنا من الزلل، ولا تسلبنا ستر إحسانك، وقنا مصارع السوء، واكفنا كيد الحاسد وشماتة الأعداء، والطف بنا في سائر تصرفاتنا، واكفنا من جميع جهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني، وحقق إيماني وارفع درجاتي، وتقبل صلاتي، واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم ارزقنا عملا صالحا يقربنا إلى رحمتك، ولسانا ذاكرا شاكرا لنعمتك، وثبتنا اللهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اسكننا الفردوس بجوار نبيك الكريم. يا رب استودعتك دعواتي فبشرني بها من غير حول مني ولا قوة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ألهمنا في أمرنا الصواب، ويسر لنا في كل مسألة جواب،
ونجنا من كل ألوان العذاب وبيض وجوهنا يوم يشتد الحساب وزين مجلسنا بخير الأصحاب واجعل دعاءنا دعاء مستجاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد.